سوف نتعرف أيها الأصدقاء اليوم على الدالة SUMIF التي هي دالة الجمع الشرطي. لنفترض أنه لدينا جدول، هذا الجدول له عدة أنواع، وعمود النوع الأول له عدة أسطر. لنفترض أننا نريد أن يجمع لنا هنا مجموع هذا المجال، لكن فقط الخاص باللون الأزرق، أي فقط بالمادة التي أخذت نص 6 قطع. لنفترض أنه لدينا علبة فيها 6 قطع، وعلبة فيها 12 قطعة، وعلبة فيها 24 قطعة، وهي حركة مستودع أو حركة يومية. كيف سوف نصنع دالة أو كيف سوف نختار دالة؟ إنها الSUMIF تقول في الخيار الأول، مجال الأول، حددوا لي المجال الذي سوف أبحث فيه عن الشرط. إنه هذا هو المجال من C2 ل C9. ثم تقول اكتبوا لي الشرط. نقول ما هو موجود بالC2، أو يمكن أن نكتب لها الشرط مباشرة. ثم تقول أين هو مجال الجمع. فإذا مجال الجمع موجود هنا. بهذه الحالة تقوم بجمع 1 و2 و3 و4 و5 ونحصل على رقم 15. إنها الSUMIF. أيضا يمكن أن نغير المجال من C إلى D ونبقي مجال الجمع نفسه. فإذا نحن نستطيع أن نغير العلاقات على حسب ما يتطلب ضرورة العمل. الدالة بسيطة ومهمة جدا، لأنه لدينا بهذا الجدول المبالغ أو الكميات ونحن نريد فقط مجموع ال6 قطع، وبذلك نحصل على ما نريد. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.